صباح الخير بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ اموركم؟ عساكم طيبين. طبعا بنات، اليوم ان شاء الله نبلش بالعلاج، وراح تكون هي اخر وجبة راح نستلمها اليوم اللي جابت 10 مشتركين. فنقول اللهم صل على محمد وآل محمد، وصباح الخير للجميع. طبعا بنات، اللي أرادت فتح قسمة، اللي جابت 10 مشتركين لفتح قسمة، لازم تحضر المواد. شنو المواد اللي تحضرها؟ المواد تحضرها بطل ماء ورد، قفل ومفتاح يكون جديد ما مستعمل. بنات، اكو بنات يقول لي انا ما اقدر اشتري، انا ما عندي. بنات، انتم تردون شيء لازم تحاولون تسوونه، تدبرونه. واللي تقول مثلا اني ما اقدر مثلا اليوم، مو مشكلة. انتم يمتى ما تكملون شغلاتكم، لكم هذا الاسبوع، okay، تحضروا لي اياهن حتى ان شاء الله تكمل اعلمكم الشغلة اللي يمكم. انا اليوم الشغلة اللي يمي اليوم راح ابدي بيها، راح اسويها، تمام. اخذت اسماءكم، راح ابلش لكم من يمي، اسوي لكم اياها. الجلسة الاولى يمي، الجلسة الثانية راح تكون يمكم. اللي تريد فتح قسمة، واللي تريد قطع تابعة، واللي تريد بعد شنو عندنا؟ قطع الاسحار، okay، تمام. البنات اللي يردن هذن الشغلات شي يحضرن من يمهن؟ يحضرن، اني اريد من عندهن فقط بطل ماء ورد، قفل او مفتاح يكون جديد. هاي اللي تريد فتح قسمة، قفل ومفتاح وماي ورد. واللي تريد قطع الاسحار تحضر لي صورة الها مع ملح خشن، واذا ما عندها ملح خشن عادي يكون ملح البيت، لكن كيس ما مستعمل، يعني ملح يكون علبة ما مستعملة، ما ماخذة من عندها، okay، تمام. بنات، فالأسحار فقط صورة وقلم وورقة مع ملح وصحن قدح أبيض، لونه يكون مو مائي، مو شفاف، يكون لونه قامج باللون الأبيض. هاي اللي تريد قطع السحر عليها. بالنسبة اللي تريد قطع التابعة، شو تحضر لي؟ كف مريم تحضر لي اياه حتى تبخر نفسها وتتخلص من العوارض اللي عندها، حتى ان شاء الله مع الجلسة اللي عندي تتخلص من سحب. طبعا الجلسة اللي يمي راح تكون سحب توابع، حتى نكون تقارب بيها اكثر. لازم من يمي ومن يمك. العلاج اللي يمك راح يكون تحضري لي كف مريم وطبعا عود اللبان، وعود اللبان. بنات، بعد اللي عندها المواد، ما عندها المواد تريد تبقى بس على جلستي، بس على جلستي ما تصير قوية ترى، وما تشوفين نتائج سريعة. فخليكم حتى تكونون تشوفون نتائج سريعة، وحتى تكون مطبقين العلاج حرفيا، لازم تجيبوا لي هذن الشغلات. واللي عندها طبعا نفس الوقت اللي ما تقدر تحضر، طبعا جلسة الملح والصورة هذا أقوى، واللي ما عندها تحضر لي ورق سدر، تحضر لي ورق سدر وقلم، تمام، وورقة. هذن الشغلات اللي حتى تعتازونهن. اللي تريد تابعة، قطع تابعة، كف مريم وعود اللبان الذكر، عند العطار موجود، تحضر لي اياهن. اللي تريد ابطال سحر، اكو نوعين من الابطال اللي حنسوي، حنسوي عن طريق الصورة والملح الخشن، او ما عندك ملح خشن، هو يفضل يكون ملح خشن، لكن اذا ما عندك للتسهيل ملح ما مستعمل، كيس كامل انتي تستعملينه تسوين بيه. والقفل والمفتاح بنات الفتح القسمة يكون ايضا ما مستعمل مع ماء ورد. الفتح القسمة مفتاح وقفل يكونون جدد تشترينهن مع بطل ماء ورد. واللي التابعة تحضر لي كف مريم، عشبة كف مريم مع عود اللبان الذكر، موجود عند العطار. واللي تريد قطع السحر، الأسحار اللي عليهم إن كان بالبيت أو كان عليها، تحضر لي أما ورق سدر، أما ملح وصورة وورقة والقلم. هذا من الشغلات فقط اللي نعتازن للعلاج اليوم ويانا، اللي هو علاج قطع التوابع والأسحار وفتح القسمة. فكل وحدة تعرف شنو تحضر لنفسها للعلاج، ولا تقول لي بنات ما عندي. انا اللي حق علي اني اسوي لك من يمي على اسمك، لكن الجلسة اللي يمك مطلوبة هذن الشغلات. سويتيها ما سويتيها، انتي تعتمد عليك، والنجاح يعتمد عليك، النجاح ما يعتمد علي فقط. انا اللي علي اسويه والباقي على رب العالمين. فانت اذا حابة تضبطين الشغل، جيبي المواد اللي قلت لك عليهن، حتى ان شاء الله من تحضرينهن تراسلي لي بالخاص وتقولي لي حضرتهن، حتى يكون كل شيء تمام. اقول لكم مع السلامة، وتمنياتي لكم بالتوفيق، وانتبهوا للفيديو وركزوا هواي حتى تفتهمون شنو المطلوب عليكم. فقط المشتركين اللي جابوا 10 مشتركين للعلاج. نقول لكم مع السلامة واشوفكم بخير.